السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة نادي القراءة العملية اللي من خلالها بتعرف ازاي تتعلم وتشتغل اونلاين في اي مجال نفسك فيه. فيديو النهاردة مهم جدا لانه بداية سلسلة فيديوهات جديدة هنتكلم فيها عن مسارات تعليمية مجانية لاهم المجالات المطلوبة في سوق العمل او المطلوبة في مجالات العمل الحر والفريلانسنج، وبإذن الله هتكون سلسلة قوية جدا جدا وهتساعد طلبة كتيرة منكم ان هي تتخلص من مشكلة التوهان وتعدد المصادر والكلام ده كله. وده لان المسارات اللي احنا هنرشحها خلال السلسلة دي تم اختيارها بعناية شديدة جدا، سواء كانت المجالات دي انا متخصص فيها فبالتالي برشح لك تجربتي كلها واهم المصادر اللي انا قدرت من خلالها اتعلم المجال ده واشتغل فيه، وحتى المجالات اللي انا ماليش فيها خبرة سألت فيها اهم المتخصصين في المجالات دي عشان يرشحوا لي اهم المصادر التعليمية الموجودة اللي تساعدك تبدأ في المجال ده من الصفر ولحد ما تشتغل في المسار ده. يعني بإذن الله من خلال السلسلة دي هيتوفر لك كل حاجة ومش هيكون ناقصك بس غير ان انت تبدأ وتتعلم فقط وتمشي على الخطة اللي احنا هنرشحها، وده عشان نحقق اول جزء من رسالتنا وهي انك تتعلم اونلاين، وبعد كده هنخش على الجزء الثاني من الرسالة وهو انك تشتغل اونلاين. طيب الهدف من السلسلة دي ايه؟ الهدف من السلسلة دي 3 حاجات. اول حاجة ترشيح لاهم المجالات المطلوبة اللي تقدر تشتغل فيها ومش محتاجة واسطة ولا شهادة. تاني حاجة هرشح لك افضل المصادر عشان تتخلص من مشكلة التشتت والتوهان وتعدد المصادر. واهم حاجة في السلسلة دي هي كيفية الحجز والدراسة اونلاين بشكل مجاني تماما. هوضح لك كل الخطوات اللي انت محتاجها عشان تسجل في الكورس او المسار التعليمي ده بشكل مجاني، عشان دي نقطة بيقف فيها طلبة كتيرة جدا منكم، فان شاء الله هوضح لك كل حاجة من خلال السلسلة دي. ولكن قبل ما نبدأ مستني دعمك كالعادة اللي بيفرحني جدا، وهو من خلال انك تعمل لايك للفيديو ده، تشترك في القناة وتفعل الجرس لو انت لسه مشتركتش، تكتب تحت في الكومنتات كلمة مسار تعليمي وتعمل شير للفيديو ده لو عجبك. عشان كده بنصحك تشوف الفيديو للنهاية، فحقيقي دعمك بيفرق معايا وبيفرحني جدا جدا. كده احنا خلصنا المقدمة بتاعة السلسلة دي ويلا بينا بسم الله نبدأ في اول مجال معانا، وهو مجال التسويق الالكتروني او الديجيتال ماركتنج. ده واحد من اهم وافضل واقوى المجالات المطلوبة حاليا في سوق العمل او الفريلانسر، او حتى تقدر تشتغل فيها وتبني الاونلاين بيزنس بتاعك، تبقى انت حر نفسك، عندك مشروع اونلاين بيجيب لك دخل ثابت بالدولار. فالمجال ده واسع جدا ومطلوب جدا جدا، فرص العمل فيه كتيرة. الخطة او المسار اللي انا هرشحه لك النهاردة فيه اكتر من تجميعة، سواء كورسات، سواء مدونات تتابعها، سواء اشخاص مؤثرين تتابعهم، او حتى كتب. فهتكون خطة متنوعة كده وشاملة لكل الناس اللي بتحب تتعلم بأي شكل من الاشكال، سواء فيديو او مقالات او حتى كتب. فبإذن الله هرشح لك كل حاجة. وطبعا مش محتاجين نتكلم عن أهمية المجال وفرص العمل المتاحة فيه، ولكن خليني أقول لك معلومة مهمة جدا عن المجال ده. المجال ده واسع جدا وفروعه كتيرة جدا، وبشبه المجال ده دايما بالطب. يعني مثلا ما ينفعش أدخل وأقول أنا عايز أتعلم الطب. ليه؟ لأن مفيش دكتور متخصص في كل حاجة. أنت بتتخصص في مجال جوه مجال الطب. يعني مثلا بتكون دكتور اسنان، دكتور جراحة، دكتور انف واذن، على حسب التخصص بتاعك. وطبعا كل تخصص ده يعتبر مجال لوحده وبحر كبير جدا جدا. التسويق الالكتروني نفس الكلام، جواه فروع كتيرة جدا، وما ينفعش تتعلم المجال كله او تقول انا عايز اتعلم الديجيتال ماركتنج كله، لانه زي ما قلت لك مليان فروع كتيرة جدا، وكل فرع جواه فروع تانية، فكل فرع يعتبر مجال. ولكن انت محتاج تاخد نظرة عامة عن كل الفروع دي، وبعد كده تشوف انت حابب تتخصص في ايه. حابب تتخصص في الاس اي او، حابب تتخصص في السوشيال ميديا، حابب تتخصص في الايميل ماركتنج، حابب تتخصص في الاعلانات، ايا كان اللي انت حابب تتخصص فيه. كل حاجة هيكون ليها مصدر تعليمي، والمسار اللي انت هتشوفه النهاردة بإذن الله هيكون شامل لكل حاجة. كل المطلوب منك انك تمشي على المسار ده، وبعد كده بإذن الله هتكون قادر انك تشتغل في المجال ده. فيلا بينا نخش على المصادر وازاي نسجل فيها مع بعض. اول مصدر معانا في المسار الخاص بالتسويق الالكتروني هو موقع هابسبوت اكاديمي. والحقيقه موقع هابسبوت واحد من اقوى المواقع في المجال ده، ومعروف جدا سواء من ناحيه الخدمات او حتى من ناحيه المحتوى التعليمي. واحنا اللي هيهمنا النهارده هو الجزء التعليمي اللي هو هابسبوت اكاديمي. والجميل في الموقع ده انه كل الكورسات اللي عليه مجانا، وكمان بشهادات مجانيه، والشهادات هناك تقيله جدا جدا وتتعلم من اكسبرتس. طيب ايه هي الكورسات اللي تهمنا جدا في المسار الخاص بالتسويق الالكتروني؟ هما الكورسين دول بس.
كورس الانباوند وكورس الانباوند ماركتنج. طبعا في اختلاف ما بينهم، ده بيديك الصوره عامه وهنا بيشرح لك بتعمق اكتر. الانباوند ماركتنج هنا في 4 ساعات وشويه وهنا يا دوبك ساعتين، يعني بيديك نظره عامه، والاثنين مجانيين تماما. دول هم اللي هيهمونا في المسار اللي احنا بنتكلم فيه. طبعا في كورسات كتيره جدا قدامك اهي، سيبك منها، احنا بس عايزين نركز في المسار اللي يعلمك التسويق الالكتروني بشكل قوي وسريع. وبالنسبه لعمليه التسجيل فهي بسيطه جدا جدا، وزي ما مكتوب كده فري فور ايفر، يعني مجانيه مدى الحياه ومش محتاج كريدت كارد ولا اي حاجه. وكنت اتكلمت عن الموقع ده بالتفصيل في فيديو شامل هيظهر لك دلوقتي على الشاشه، بيوضح لك كل حاجه خاصه بخطوات التسجيل وازاي تسجل في الكورس وتحجز فيه وتحصل على الشهاده. فعشان ما نطولش في وقت الفيديو ده لازم تشوف الفيديو اللي هيظهر لك دلوقتي عشان تسجل في الكورسات دي. وزي ما قلت لك الخطوات بسيطه جدا وسهله. والكورس الثالث اللي انا برشحه لك هيكون على موقع كورسيرا، وهو الكورس ده انتروداكشن تو ماركتنج، يعني مقدمه للتسويق. الحقيقه لو بالترتيب الصحيح هيبقى الكورس ده رقم 1، وبعد كده هناخد الكورسين اللي احنا اتكلمنا عليهم على هاب سبوت. ولكن انا حبيت اجيب موقع هاب سبوت في الاول عشان خاطر نخلص منه كده في البدايه واعرفكم الكورسات اللي عليه. ولكن انت لو هتبدا في المسار التعليمي ده هتبدا بالكورس اللي قدامك، لان عشان تبدا في التسويق الالكتروني انت محتاج تتعلم التسويق وتاخد عنه نظره عامه. والكورس ده هيغطي لك كل اللي انت محتاج تعرفه عن التسويق، ومناسب جدا جدا للمبتدئين. وعشان نسجل في الكورس ده، طيب نسجل في الكورس ده ازاي؟ قدامك حلين. الحل الاول ان انا بسجل في الكورس بشكل مجاني ولكن ما فيهوش شهاده، والحل الثاني ان انا بقدم على الدعم المالي وبعد 15 يوم بيرد عليا وبعدها اقدر اتعلم واخد الشهاده. طيب انت عشان تسجل تعمل ايه وتبدا بسرعه؟ هتدوس على انرول فور فري، وبعد كده هتدوس على اوديت ذا كورس اللي تحت دي. سيبك من ستارت فري ترايل، ده هيطلب منك بيانات الكريدت كارد بتاعتك وبيديك 7 ايام بس. احنا ملناش دعوه بالكلام ده، احنا هندوس على اوديت ذيس كورس. على طول هتسجل في الكورس ده كمستمع، وبعد كده تقدر تقدم على الدعم المالي زي ما وضحنا في الفيديو الخاص بالدعم المالي على كورسيرا. هيظهر لك برضو على الشاشة عشان تبقى الصورة كلها واضحة ليك. وكده زي ما انت شايف الكورس هو اصبح في حسابي، دي الكورسات اللي انا حاجز فيها، وبيقول لي ان انا عامل اوديتنج للكورس ده. وزي ما قلت لك لو حابب تحصل على الشهادة يبقى هتقدم على الدعم المالي. المصدر الثاني معانا وبرده من موقع كورسيرا، ده هيبقى الخطوة الثانية على طول بعد ما تخلص ال3 كورسات اللي قلنا عليهم في الاول. هيكون التخصص اللي قدامك ده، وده زي ما قلت لك تخصص مش كورس واحد، يعني بيكون مكون من اكتر من كورس او مجموعة كورسات، وده تخصص قوي جدا جدا على كورسيرا بالمناسبة. وتعالوا كده نبص بصة سريعة على الكورسات اللي موجودة في التخصص ده. التسويق في العالم الرقمي، وبعد كده بيكلمك عن الديجيتال ماركتنج اناليتكس كنظرية وبعد كده كتطبيق، وهكذا لحد اخر كورس. زي ما قلت لك هما 7 كورسات، ودول المدربين اللي بيقدموا الكورسات، ودي الجامعة اللي بتقدم التخصص ده. طيب نسجل فيها ازاي؟ برضو هيبقى قدامك اختيارين. انا انصحك عشان ما تتلخبطش في موضوع التخصص ده وناس كتيرة بتقع فيه، يا اما هتقدم على الدعم المالي مباشرة، يا اما هتسجل في كل كورس على حدة. يعني هتخش على كلمة كورسز وبعد كده تفتح الكورس الاول في نيو تاب وتبدأ تسجل فيه بالطريقة العادية جدا اللي هو انرول فور فري، وبعد كده هدوس على كلمة اوديت زي ما اتفقنا. وانا بفضل الاختيار ده دايما عشان ما اقعدش معطل نفسي 15 يوم لحد ما يردوا. لا، انا بقدم اوديت في اي كورس بخلصه، وبعدين لما اكون جاهز للامتحان بقدم على الدعم المالي وبخش امتحن على طول وباخد الشهادة. المصدر الثالث معانا وده من موقع لينكد ان ليرنينج، وده قوي جدا جدا لان ده ليرنينج باث كامل، يعني في كل الكورسات اللي انت محتاجها وخطة تعليمية واضحة زي ما انت شايف، مكونة من 22 ساعة تعليمية. بيبدأ معاك من الاساسيات خالص، بعد كده بيخش على فروع المجال وبيديك برضو الاساسيات في كل فرع. زي ما قلت لك في اول الفيديو ان المجال ده واسع جدا وفيه فروع كتيرة جدا، فانا شايف ان التخصص ده جميل جدا. وفي اخر التخصص بتاخد شهادة برضو من موقع لينكد ان تقدر تضيفها للسي في بتاعك وتقدر تضيفها لحسابك على لينكد ان. والشهادة طبعا من لينكد ان ليرنينج بيبقى ليها تقلها ومعترف بيها. طيب تحصل على الكورسات دي مجانا ازاي؟ لينكد ان ليرنينج بيقدم شهر مجاني زي ما اتكلمنا قبل كده، وهيظهر لك الفيديو دلوقتي على الشاشة اللي بيعرفك ازاي تحصل على الشهر المجاني من لينكد ان. بيتفتح لك فيه كل الكورسات مش بس الليرنينج باث ده،
كمان في حاجة مهمة جدا احنا بنقدمها كجيف اواي لكل متابعينا هنا. لو انت مش معاك كريدت كارد، لان لينكد ان بيطلب منك كريدت كارد، بتعمل شير للفيديو ده وتبعت لنا رسالة على صفحة نادي القراءة العملية، وبنوفر لك الكريدت كارد وبتحصل على الشهر المجاني وتبدأ على طول في المسار ده. وطبعا تقدر تخلص المسار ده في خلال الشهر ده. لو كل يوم ساعة واحدة بس مذاكرة هتقدر تخلص المسار ده ببراح، وهيبقى معاك حوالي 8 ايام كمان في الشهر. فزي ما قلت لك ده كده المصدر الثالث معانا وقوي جدا، وامشي بالترتيب اللي انا قلته لك ده بالظبط. طيب احنا كده خلصنا الجزء الخاص بالكورسات، ودلوقتي هنخش على الجزء الخاص بالكتب. زي ما قلت لك ان المسارات التعليميه اللي هوفرها لك هيبقى فيها تنوع كبير جدا في المصادر. وبالنسبه للكتب اللي انا برشحها في المسار التعليمي الخاص بالتسويق الالكتروني، ارشح لك كتب حسام المصري. دي كتب جميلة جدا وبلغة عربية كمان بلغة مصرية بسيطة، يعني هتحب جدا تقراها وهتستمتع بيها. دول 5 كتب بيتكلموا عن الماركتينج بالمصري، والمؤلف هو اللي اتاحهم بشكل مجاني ورفعهم على جوجل درايف، فما تقلقش خالص من الناحية القانونية. المؤلف على علم ان الكتب دي، وهو اللي اصر ان المحتوى ده يكون متاح مجانا لكل الناس اللي حابة تتعلم التسويق. فارشح لك ال5 كتب دول بالعربي، يعني مالكش حجة، فاللغة مش هتكون عائق قدامك خالص، بالعكس هتحب الموضوع جدا جدا بإذن الله. اما بالنسبة للجزء الخاص بالمدونات، فالحقيقة في مدونات كتيرة جدا وهسيب لك مصادر كتيرة في وصف الفيديو، ولكن المدونة اللي انا حابب ان انا ارشحها لك بقوة ان انت تذاكرها بالورقة والقلم وتقرا كل مقال فيها، هي المدونة الخاصة بموقع ديجيتال ماركتير. الموقع ده برضو مصنف من اقوى المواقع زي هاب سبوت اللي اتكلمنا عنه، وعندهم مدونة تقيلة جدا جدا جدا. والله حرفيا انا كنت ممكن اخد مقال واحد من المدونة دي اقعد اذاكره في 3 ايام من كتر المعلومات اللي فيها وقوة المعلومات اللي موجودة، وتحتاج تركيز كبير منك عشان تطبقها وتفهمها. فزي ما قلت لك دي المدونة اللي انت تكون موجود عليها وتذاكرها واحدة واحدة. لو حابب تستفيد بيها اقصى استفادة ممكن تخش على كلمة بلوج من تحت كده، او ممكن تدوس على الماركتنج ريسورس هنا، او على الجايد ده اللي هم عاملينه عشان تتعلم التسويق الالكتروني. المدونة عظيمة جدا، والحاجة اللي انت مش عارفها تروح على طول تترجمها من خلال ترجمة جوجل او اي موقع تاني انت بتعتمد عليه. هسيب لك طبعا مدونات تانية، سواء مدونات متخصصة المجال زي مدونة ديجيتال ماركتير، او حتى اشخاص مؤثرين زي نيل باتل وغيرهم. كل ده هتلاقيه برضو ان شاء الله في وصف الفيديو. وبكده نكون خلصنا المسار الخاص بالتسويق الالكتروني، سواء كورسات او كتب او مدونات. كل ده هتلاقيه طبعا في وصف الفيديو زي ما قلت لك، والموضوع مش صعب خالص صدقني. انت بس محتاج تاخد نظرة عامة وتمشي على الخطوات اللي انا قلتها لك دي، وبعد كده هتتخصص في فرع واحد من كل الفروع اللي انت هتشوفها في المجال. ولما هتتخصص هتلاقي نفسك بيجي لك شغل اكتر لما انت تكون متخصص. فما تصعبش الموضوع على نفسك، صدقني المجال ده تقدر تتأسس فيه خلال 6 شهور لسنة وتبدأ فيه شغل كمان. فالموضوع مش صعب، مش محتاج منك شهادة، مش محتاج منك تكون خريج كلية معينة ولا اي حاجة. امشي بس على المصادر اللي انا قلتها لك في الفيديو ده، وادي لنفسك سنة مذاكرة، وتقدر تنضم للجروب الخاص بينا على الفيسبوك وتكتب بوست تقول انا هبدأ في المسار الخاص بالتسويق الالكتروني، فهتلاقي ناس كتير تشجعك. وغير التشجيع ده بيكون نوع من انواع الالتزام قدام نفسك، وصدقني هيفرق معاك الموضوع جدا. فانا انصحك بشكل شخصي ان انت تكتب بوست على الجروب عشان تتشجع وتتحمس وتلتزم اكتر انك تخلص المسار ده. اتمنى يكون المسار عجبك، وما تنساش تقولي في الكومنتات لو انت محتاج اي مصادر تانية او عندك اي سؤال بخصوص المجال ده. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل له شير ولايك وتشوف الفيديوهات اللي انا قلت لك عليها، واشوفك في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.